نعرفه. على بالي كاين اللي يقول لي يبغي يقاطعني، يقول لي علاه les Européens، علاش كاع نقيين وكل شيء في بلاصتو وكل شيء حدا بلاصتو وكل شيء شباب في بلاصتو وكل شيء. هذوك هما الجنون تاعهم كيما هاك، الجنون تاعهم كيما هما يا جماعه. وراني رقيت تما عندهم وشت الجنون شابين وعاقلين وماشي مبرهشين كيما اللي عندنا. على خاطر كاين اللي يبغي يسكتني يقول لي علاش حنا غير حنا اللي عندنا الجن يزقي. لا، الانسان ابن بيئته، كذلك الجن ابن بيئته، الجن ابن بيئته. الجن تاع الدنمارك ماشي كيما الجن تاع هنا. مفهوم كلامي؟ ما ندخلش في العدل والتجريح يا جماعه. انا كي نكون نجيب لكم جن تاع الدنمارك تقول سبحان الله، الاخلاق راهي تسيل كي العسل، كيما من راكم تشوفوا في الشاهد هو جن، ولكنه هو من فصيلة الشياطين الجن. خاطر الطبع يغلب التطبع، الطبع يغلب التطبع. هنا تقول كلمة يرد لك 10، غادي الجن silencieux vibreur. انا شحال يعني مراة ولا راجل قاوري نرقيه حتى الجن يقول لي oui je suis là. انا نحشم، انا جاي برهوش، انا راقي نصيب روحي agressif. نقول لي حتى نبقى نراجع في نفسي، نقول حقا انا جزائري، نسيت انا بلي جيت من الغادي. حتى نبدا نصالح في روحي، نقول الحاج بالاحمر نعل الشيطان ودي انتهمني جيت وهذا هنا هادو كام سكات. نعطيكم مثال، روحوا في بعض الاحياء غير هنا في بلادنا، ما نروحوش بها الاحياء الراقية، السكات تسمع غير كناري chardon، تسمع هذا ما تسمع. روح في احياء شعبية شو تسمع بدون تعليق، يعني هذا لتوضيح الصورة وتقريب المقاربة فقط وإسقاط. أنا مانيش نقول أنا أفضل منكم ولا خير، لا، أنا نوصل الخبزة الفران، أنا اللي نشوفه راني نقول راني غلط وصوبوني يقولوا بالأحمر راك زايد فيها شوية، لا ولا راك قايسها cinquième، لا راني قايسها première، نتمشى غير في حالي وراني نشوف فيها كيما راني نشوفها بعيني وعقلي في زوج، ولكن أعبر بها بقلبي وعقلي. هذا هو الفرق.